عباره عن روبوت ب4 رجول روبوت بس. واحنا ماشيين فيه لقينا ان الوقت مش هيسعفنا ان احنا نخلص الفكره بالظبط، ان هي كانت محتاجه شويه وقت بس، فغيرنا فكره المشروع بس ما بعدناش قوي، خلينا اوتونوموس موبايل كار. عباره عن عربيه ب4 رجول ب4 عجلات تحرك مواتير. فكره المشروع ان هي هتروح مكان عباره عن بلاك بوكس، احنا مش عارفين هو المكان ده ايه اللي موجود جواه، عايزين نستكشفه. طب ليه هنروح المكان ده واستخدمنا العربيه ليه؟ علشان لو احنا العضو اللي هو الانسان البشري ممكن ما يوصلش المكان ده زي ما مجرد يظبطوه في دول اوروبا، فقدرنا ان احنا نعمل العربيه اللي توصل المكان ده، حاطين فيها شويه ابلكيشنز معبده مع الفيديو ويبين ان هي توصل له. اول حاجه هنا في الفيديو الكنترول بتاع الروبوت، ازاي بنتحكم في العربيه واحنا قاعدين في السايت مكاننا، او احنا عباره عن ويب سايت بيبدا نحرك العربيه منه واحنا قاعدين في المكان بتاعنا، تبدا تتحرك قدام ورا شمال يمين عن طريق الويب سايت. وزي ما الفيديو بيوضح احنا دلوقتي بنحرك الروبوت كده، فاحنا بنبدا نحرك العربيه قدام ويمين وورا، نعمل لها ستوب طبعا. تاني حاجه عندنا الحركه، الروبوت هو شغال يعني بتبقى الروبوت في طنل ومتخيل هو فين بالظبط، فهو المفروض يستكشفها. تاني حاجه الحركه بتاعت الروبوت هو شغال شغال. تالت حاجه الابلكيشن اللي احنا حاطينها جوه الروبوت. اول حاجه حاطين جي بي اس، الجي بي اس كل وظيفته ان احنا نتابع او نعمل تراكنج للروبوت هو مكانه فين، عشان ما يتوهش مننا الروبوت، يبقى عارفين الروبوت دلوقتي وصل فين ومكانه فين بالظبط. فاحنا دلوقتي هنبدا على السايت برضه بتاعنا في نفس المكان حاطين جي بي اس مع الروبوت، فهيبدا يوضح لنا مكان الروبوت. دلوقتي الجي بي اس هيبدا يعمل تراكنج في المكان اللي هو فيه، احنا هنجربه، ويبدا يدينا المكان اللي هو فيه بالظبط فين على الخريطه قدام. يبدا دلوقتي يحدد المكان بالظبط. ريال ولا ريال، الجي بي اس موجود يعني بيحدد، بس هو اول ايه؟ في العياط كان عندي اسراء. تاني حاجه حطينا التمبريتشر سنسور، المكان ده عايزين نقيس درجه الحراره بتاعته وكام طبيعه البيئه هناك عامله ازاي، فحاطين التمبريتشر سنسور هيبدا برضه هنا يقيس درجه الحراره. تالت حاجه الجاز سنسور عندنا، عشان لو في اي غازات جوه المكان ده او في تسريبات او حاجه يقدر برضه يقيس درجه الحراره او في الغاز. حاجه الالتراسونيك ده مهم عشان الروبوت ما يبداش يخبط في حاجه او يحدد ديتكشن قدامه جسم او قدامه حاجه. ده بالاضافه كمان الميزه بتاعت دي هنضيف معاه كمان الكاميرا عشان حركه الروبوت تبقى بالنسبه لنا اسهل، ما يبقاش مجرد ان هو بيقول لنا في حاجه قدامه مش عارفين يمين شمال، هيجي بعديها كمان الكاميرا توضح لنا. الكاميرا اهو هتبدا الكاميرا برضه احنا عاملين ان احنا برضه هنبقى طبيعي حاطين الموبايل في الروبوت، وهيبقى الويب سايت يبقى ظاهر قدامنا الشاشه بالظبط ايه اللي بيتصور ايه المكان. بس ده باختصار. هيبدا بقى يتكلم بالظبط عن الجزء الميكانيكي وايه اللي بدانا عملناه في الروبوت ازاي ديزاين. دي الاوتلاينز اللي احنا هنتكلم عنها. اول حاجه عايزين نتكلم على الانترودكشن. احنا ليه اخترنا او ليه كنا عايزين نعمل اوتونوموس موبايل روبوت؟ اول حاجه احنا كنا عايزين نعمل اوتونوموس موبايل روبوت لان الاوتونوموس سيستم بشكل عام ده كل العالم دلوقتي بيستخدم اوتونوموس سيستمز، اوتونوموس ديفايسز زي الساتلايت زي السمارت ماشينز زي الروبوتس زي الحاجات دي كلها بتخلي العالم نقدر نكتشف العالم والبيئه اللي حوالينا بشكل افضل واسرع، وبطريقه نقدر نستفيد من الانفايرمنت اللي حوالينا. تمام؟ تاني حاجه هنتكلم بسرعه على هيستوري. اول حاجه في اليونان في القرن الرابع قبل الميلاد حد عمل الستيم ماشين وهي حاجه اوتونوموس في الوقت ده. بعدها ليوناردو دافنشي اما عمل الموديل الشهير بتاع الهيومانويد روبوت، وده كان كله ميكانيكال ميكانيزم من جواه. ده كان سنه 1495.
وبعد كده دلوقتي في الروبوتكس دلوقتي بيعملوا حاجات بتتكلم وحاجات بتتحرك وبتعمل انتراكشن بشكل كويس قوي مع الناس. البروجكت ايديا بتاعتنا ان احنا كنا عايزين نعمل اوتونوموس موبايل روبوت له كاميرا يقدر يكتشف البيئه اللي حواليه، وبعد كده الموتيفيشن هو ان احنا كنا عايزينه يمشي في مناطق وعرة، يقدر يكتشف المناطق اللي هي في الصحراء والمناطق اللي هي في المناجم علشان نشوف مثلا حاجات معينه، زي مثلا في المنجم نشوف معادن معينه موجوده، نشوف هناك مثلا لو نقدر نستفيد بالمعادن دي، نشوف درجه الحراره، نشوف الرطوبه اللي هناك، كل ده كنا عاملين. دي الحاجات اللي عملناها في الترم الاول والترم الثاني. اول حاجه في الميكانيكا كنا عملنا ميكانيزم ب4 رجول. الترم الثاني حاولنا نشوف واجهتنا مشاكل في الميكانيزم ب4 رجول ده، فحاولنا نشوف مشاكل او حلول للميكانيزم ده، وبعديها حولناه لكار روبوت. تاني حاجه باور سبلاي، عملنا في الترم الاول التشارجنج سيركت وحددنا الباتريز اللي احنا هنستخدمها. الترم الثاني جبنا سولار سيل اللي هتشحن التشارجنج هتشحن البطاريات بالتشارجنج سيل. ثالث حاجه الكنترول سيستم، عملنا بيه الاكواب بتاعه الموفمنت والحركه، وعملنا بيه كوب بتاع التشارجز حاطين في التشارج. في الترم الثاني جبنا عملنا الاكواب بتاعه السنسورز، الواي فاي كودز، الجي بي اس، وعملنا الانتجريشن كود واللان نتورك اللي هي فيها الويب سايت. كوميونيكيشن سيستم في الترم الاول عملنا الواي فاي موديول، جبناه وحددنا النوع اللي احنا هنشتغل بيه. في الترم الثاني عملنا الهاردوير بتاع الواي فاي والكود بتاعه. اخر حاجه الابلكيشن، عملنا في الترم الاول حددنا نوع الجي بي اس اللي هنشتغل بيه والالتراسونيك. في الترم الثاني بقى عملنا الجي بي اس، الكاميرا، الالتراسونيك، التمبريتشر، هيوميديتي، الجاز، كل دي عملناه في الترم الثاني. واللان نتورك اللي هي عملناه. اول حاجه عايزين نتكلم على الميكانيكال سب سيستم، فدي الاوتلاينز اللي احنا هنتكلم عنها. وتاني حاجه احنا ليه اخترنا دوج روبوت في الاول. اول حاجه الديزاين بتاعه سهل الى حد كبير، نقدر نحقق الاستابيليتي بتاعته، ما يقدر مش بسهوله ان هو يقع، افضل من انواع ثانيه زي الروبوتكس اللي احنا هنشوفها دلوقتي. يعني هنا مثلا عندنا دي انواع روبوتكس شبه الماشين، عندنا كار روبوت اللي هو اسهل نوع فيهم، وبعديها من الحاجات السهله برضو الكواد بيدل او اللي هو زي الدوج روبوت 4 رجول، في زيه بس اصعب كتير في الميكانيزم بتاعه هو الهكسابورد. في زي حاجه زي السنيك والنانو روبوتس اللي بتطير وبتبقى حاجه شبه صغيره كده. فمن اسهل الحاجات دي هي الكواد لانه بيقدر يتحرك بشكل افضل شويه واسهل وكده. ده الدوج روبوت. من الاسباب برضو اللي احنا كنا عايزين نشتغل بالدوج روبوت هو ان هو هو هيمشي في مناطق صحراويه، مناطق وعره جدا، فيقدر يتغلب على الاوبستاكلز والباريرز اللي هي هتواجهه والعوائق اللي هتواجهه. زي هنا زي ما احنا شايفين حته زي حفره هنا، الكار روبوت يقدر يعديها لو الحفره دي صغيره. بعديها في هنا منزل، ممكن احتمال كبير ان الكار روبوت ده يقع ويتقلب، لكن في حين الدوج روبوت لما هيعدي الحفره بسهوله جدا. هنا برضو في المنزل احتمال كبير لو انا عامل سوفت وير قوي وكويس مش هيقع. تمام؟ عايزين نشوف الميكانيكال ستريبس والميكانيكال ديزاين اللي احنا عملناه علشان نختار المواتير اللي احنا حطيناها في الروبوت واستخدمناها. اول حاجه جبنا الماس عن طريق ان انت ما عملتش دوج روبوت. لا احنا عملنا حاجات فيه، وبعد شويه هوري لحضرتك فيديو وفي حاجات وصلنا لها بالفعل، بس بعد كده الوقت ما اسعفناش وواجهتنا بعض المشاكل خلتنا نحوله لكارو. انا مسجل ده فيديو كان عندي. مسجله. حسبنا توتال الماس بتاعت الروبوت عن طريق الدينستري بتاعت الماتيريال اللي احنا مستخدمينها في الفوليوم بتاعت الروبوت، وبعديها جبنا التوتال ويت بتاعت الروبوت عن طريق الماس في الجرافيتيشنال اكسلريشن، ومنه حسبنا التورك بتاع الموتور نفسه عن طريق الويت في الديستنس اللي هيمشيها الموتور. تمام.
كنا مختارين او كنا بنبحث في نوعين من الماتيريالز، من اشهرهم هو الالومنيوم والايرن. الالومنيوم الدنسيتي بتاعته صغيره 2.7 جرام بر سنتيمتر كيوب، في حين ان الايرن اكبر بكتير منه 7.8، يعني بنتكلم في حوالي 3 اضعاف تقريبا. في حين ان الهاردنس هنا 23 بس، اما في الايرن 100. بما ان الروبوت بتاعنا هيمشي في مناطق وعره ومناطق صحراويه، فمحتاجين نجيب ايرن علشان يكون يتحمل البيئه واللي حواليه يعني. من هنا حسبنا التوتال ماس بتاعت الروبوت 7.8 جرام بر سنتيمتر كيوب. في التوتال فوليوم بتاع الماتيريالز طلع لنا حوالي 4 كيلو جرام، ده وزن الروبوت توتال. وبعد كده الفورس اللي احنا محتاجينها، ده طبعا شكل الشاسيه بتاعت الروبوت. الفورس اللي احنا محتاجينها حوالي 39 نيوتن. ما هو شيت ميتال. وده شكل الموتور بتاع الروبوت اللي احنا مستخدمينه. دي سي موتور. التورك بتاعه 10 تقريبا حوالي 10 كيلو جرام سنتيمتر، والروتيشنال سبيد 465 ار بي ام. تمام. وده شكل اللي احنا وصلنا له. ده في الاربع رجول للدوج روبوت. تمام. واجهتنا بعض المشاكل، وانا هوري حضراتكم فيديو يبين القصه دي. احنا هنا بعد ما عملنا له تيست، تمام. تمام. واحنا هنا اهو، ده بعد ما خلصنا الميكانيزم بتاعه كامل، كان واضح جدا ان الروبوت نفسه مش ستيبل وهو واقف على الارض. وسالنا ناس كتيره منها دكاتره ميكانيكا، مهندسين، فنيين ورش وكده، وكانوا بيقولوا لنا طبعا حلول، وكنا بنحاول نطبق الحلول دي. لكن طبعا احنا عندنا نقص في الاكسبيرينس بتاعتنا شويه. ما كانش معانا حد ميكانيكا او في التخصص يقدر يساعدنا، فكنا كل ده بنعمله لوحدنا. وكان في هنا بعض المشاكل في التصنيع واحنا بنصنع، يعني هنا اللحام ده ما كانش مظبوط قوي كده يعني. تمام. بس فدي الديفيكالتيز او المشاكل اللي واجهتنا في الفتره دي. بعديها حولنا اللوب روبوت ده الميكانيزم اسهل شويه، هو الكار روبوت او الويل روبوت اللي بيشتغل على 4 عجلات. استخدمنا نفس الموتور لان ما كانش فيه فرق كبير، بالعكس ده الوزن بتاعنا خف كتير لان الرجول دي اتشالت خلاص، فبقى هو عباره عن شيت ميتال او شاسيه، بس عباره عن شيت كده وخلاص. وعملنا بقى الكابلر اللي هو العاشق بتاع ما بين الموتور اكس مع العجل نفسه. وده الفلو شارت بتاعت الموفمنت. اول حاجه احنا عندنا 4 زراير، احنا عايزين نتحرك قدام ورا او يمين او شمال. فاول حاجه احنا هنعمل تشيك على البطن اللي هيتداس قدام، هل اتداس عليه. لو هو اون فعلا يبقى كل المواتير هتتحرك بافتراض كلوك وايز في اتجاه معين. لو نو هيعمل تشيك على الزرار البطن اللي بعده اللي هو الباكورد بطن. لو هو اون يبقى هيشغل كل المواتير بس في الاتجاه العكسي اللي هو كاونتر كلوك وايز. لو نو يبقى الليفت بطن هيعمل تشيك عليه. لو هو اون يبقى هيشغل المواتير الليفت موتورز بس. واما لو نو هيعمل تشيك على الرايت بطن. لو نو يبقى مش هيشغل اي مواتير، وكده معناه ان الروبوت مش عايزينه يتحرك دلوقتي ومحدش عمل اي اكشن، او ممكن يكون حد عمل ستوب دلوقتي. لكن لو يس هيخلي الرايت موتورز هي اللي تتحرك. دلوقتي حازم هيقول لنا ايه هي موتور درايفر سيركت علشان المواتير دي تشتغل.
الموتور درايفر سيركت دي السيركت اللي هتبقى مسؤوله عندنا ان هي تاخد الكرنت تغذي بيه المواتير. طب السيركت دي عباره عن ايه؟ عباره عن 4 ريلي و4 ترانزستور. عباره عن احنا موصلين كل موتورين بارل مع بعض على 2 ريلي عشان الريلي يبقى فورورد وباكورد. يبقى كده الاربع مواتير 2 موتورين فوق الفورورد والباكورد والاثنين التانيين تحت، يبقى دول الاربع مواتير اللي عندنا. احنا عندنا بيجي يبدا الكنترول سيجنال اللي بيجي لنا من كنترول من هنا. لو دوسنا مثلا واحد هنا ادينا له انبوت انيبل واحد هنا، فهيبدا الترانزستور ده شورت سيركت فيشتغل، فيبدا ده الكونتاكت يتحول من نورمالي اوبن لنورمالي كلوز، فيبدا يوصل البطاريه. فاحنا هنا حاطين الليثيوم ايون البطاريات بتاعتنا هنا جهد على المواتير، فيبدا هنا في جهد مثلا ولنفرض بوزيتيف، هنا هيبقى في جهد العكس بتاعه نيجاتيف، وهنفترض ان يبدا الموتور يتحرك في اتجاه فورورد، ونفترض ان ده الاتجاه الثاني. وعكس اللوجيك ده لو هنا واحد هنا صفر، فيبقى نفس العمليه هنا ده مش هيبدا يتغذى او ما يعملش شورت سيركت، الترانزستور مش هيجي له الفيد بتاعه، فيبدا زي ما هو، فيبقى عكس البولاريتي هنا، فيبدا الكرنت طبعا يتحرك في اتجاه معين، ولو عكسنا اللوجيك هيبدا ده اللي يتحرك وده لا، فيبدا الموتور يتحرك. فكده الاربعه ونفس طبعا الباقيين نفس الفكره. تاني حاجه اللي هي الباور سب سيستم. احنا دلوقتي خلاص احنا عملنا الموفمنت وعرفنا الحركه بتاعتها بتتحرك ازاي، هنبدا بقى نشوف الباور اللي هيبدا يغذي بيه الروبوت كله عشان يبدا يتحرك. دي الاوت لاينز هنبدا نتكلم فيها. اول حاجه بدانا نحسب، احنا عايزين نشوف اكبر باور عندنا في الروبوت، هنبقى عايزين اول حاجه نحسب الباور بتاعت المواتير، ان دي اكتر باور عندنا، الباقي كله هيبقى نص واط ولا حاجه، فاحنا هنبقى عاملين حساب مش كبير يعني. فبدانا نشوف الاربع مواتير اللي عندنا، كل موتور فيهم لقيناه من غير لود نص امبير، باللود حوالي 2.5 امبير، فاحنا حاطين سيف سايت حسبناها 3 امبير عشان لو حصل اي مشكله ما يضرناش. فحسبنا 3 في ال4 و7 الفولت اللي بياخده من الاربع مواتير، هيطلع لنا كل موتور هيبقى واخد تقريبا حوالي باللود 22 واط. هنضرب طبعا في 4 على الاربع مواتير. بعد كده نبدا بقى نحط واط بالبسيطه، الباقي بقى اللي هو الحاجات السولار سيل، الحاجات دي بسيطه يعني مش هنبقى محتاجينها. تاني حاجه احنا بدانا الروبوت بتاعنا احنا عايزينه دلوقتي زي ما قلت لحضراتكم ان هو يروح مكان يستكشفه، فاكيد مش لوجيك ان احنا نوصله طبعا بفيش الكهرباء بتاع، لا هو يبقى فيه بطاريات وهيبدا يتحرك. طب البطاريات دي برضه لقينا ان ممكن يقابلنا مشكله، ما هي ممكن تفضل في المكان ده وما الروبوت هيعطل في مكانه، لا احنا عملنا 2 باتري، احمد هيتكلم عنهم في التفصيل قدام، هما بس عشان لو البطاريه فضيت يبدا نعمل ناخد البطاريه الثانيه. طب البطاريه الثانيه هيبقى مصدر تخزينها هو السولار سيل اللي عندنا، تبدا تشحنها تاني، بس الروبوت يفضل شغال زي ما هو ما يقطعش. فاول حاجه هنبدا نشوف البطاريات بتتغذى ازاي. اول حاجه عارفينها ان لازم ان السورس بتاعنا يكون اكبر من اللود عشان يقدر يغذيه، وكذلك الكهرباء. طب تاني حاجه اللي عايزين عشان البطاريه تتشحن لازم نحولها من اي سي لدي سي، فنبدا دي الدايره اللي كلها معروفه اللي هي بتاعت الريكتيفيكيشن، نبدا نحول من اي سي لدي سي، بقى عندنا كده الدي سي جاهز ان هو يشحن البطاريات اللي عندنا. تاني حاجه عايزين نحسب دلوقتي التايم بتاع التشارج او الديس تشارج بتاع البطاريه. فاحنا اول حاجه عرفنا ان البطاريه بتتقاس بوحده امبير اور، دي الكباسيتي بتاعتها. يعني مثلا احنا ضربنا مثال لو عندنا بطاريه 4 امبير اور، فكده معناها عشان نشحن البطاريه دي نديها 4 امبير في الساعه فتتشحن للاخر. او ديس تشارج في كونديشن لازم نتبعه عشان نبقى نفرغ البطاريه او نشحنها بطريقه كويسه، نشوف هي الكباسيتي بتاعتها مثلا لو 4 امبير اور يبقى نقسم على 10، يبقى احنا عايزين 4 من 10 شحن او تبريد عشان البطاريه ما تبداش تبوظ. اول حاجه بعد كده احنا عايزين نشوف بقى التشارجر بتاعنا هنبدا نشحن بيه البطاريات، فلقينا كذا انواع تشارجر موجوده في السوق. الفيرو ريزونانس ده لقيناه موجود وكل حاجه، بس مشكلته انه كبير والشحن بتاعه بطيء جدا، وكمان ان هو دايره ال سي سيركت اللي فيه دي ساعات بتسخن وما بتخليش الكواليتي بتاعت الشحن كويس، فبدانا نبعد عنها ونفكر في دايره الشحن الثانيه اللي هي موجوده مع احنا كطلبه نقدر نعملها، اللي هي البسيطه اللي هتيجي قدامها نشرحها. فبدانا لقينا المميزات بتاعتها ان هي ترانزستور الشحن بتاعها كويس، اولا حجمها اقل عشان ال سي سيركت مش موجوده، رخيصه نقدر نعملها، واهم بس فيها عيب واحد ان هي بتبدا فيها سخونه بسيطه بس، وبدنا نحل المشكله دي نحط فانز على الروبوت تتبرد. اخر نوع سويتش مود تشارجر، دي حاجه برو قوي يعني، المصانع بقى السيرفيس ماونت اللي احنا مش هنقدر نعملها في التلفزيونات وفي الحاجات دي، فمش هنقدر نوصلها. بعد كده لو فكرنا احنا لازم نعمل بروتكشن للدوائر اللي عندنا، ففكرنا اول حاجه لازم نحط لو حصل شورت سيركت في نوعين، في دوائر نوعين تحل مشكله الشورت سيركت، ان هي لو جه عليها شورت سيركت ممكن الدايره تفصل في ساعتها وما تستحملش. في دوائر ادفانسد في المصانع الشورت سيركت ممكن يستمر دقائق او ساعات عادي مفيش مشكله،
فاحنا كطلاب مشروع تخرج حلينا عن طريق الفيوز، طبعا ده اسهل حاجه عشان يفصل الدوائر كلها ونحل مشكله سوفت تطلع اسهل. لازم نراعي طبعا ما نعملش ريفرس باتري كونكشن، ما نحطش البطاريات بالعكس عشان ما يحصلش مشكله. الاوفر تمبريتشر بروتكشن لازم نراعي ان ما يحصلش درجه حراره زياده على الروبوت في المنطقه المعينه، يعني لو احنا في منطقه معينه لازم نراعي ان ما يحصلش عليه درجه حراره عاليه، فنبدا زي ما قلت لحضرتك بالمراوح نبدا نبرد الروبوت. واخر حاجه لازم نراعيها اللي هي الاوفر تمبريتشر الاوفر فولتج، عن طريق ان احنا ما يوصلش فولت عالي على البطاريه، بالتالي عشان الكرنت ما يزيدش وما يحصلناش مشكله. مستخدمين ايه في الروبوت؟ مستخدمين تمبريتشر سينسينج، ده كده في الترم الاول كنا عاملينه اتكلمنا عليه برضه بالتفصيل، والفولتج سينسينج هو قدام هنضيف شويه ابلكيشن هشرحها بالتفصيل. البلوك دياجرام للمشروع كله، احنا عندنا سوفت وير بوت ده اللي بيدي الانيبل للتشارج كنترول على سواء البطاريه واحد، مثلا نفترض ان البطاريه واحد هي المشحونه، بطاريه 2 دلوقتي هي مش مشحونه، فبطاريه 2 تبدا تبعت فيدباك بدرجه الحراره بتاعتها بالكرنت بالفولت للسوفت وير، فالسوفت وير يبدا يدي انيبل للتشارج كنترول ان هو يشحن البطاريه 2، واللود هيبقى في نفس الوقت اللي بيسحب منه بطاريه واحد، عشان لو سحب بطاريه 2 هيبقى احسن مشكله ان هي فاضيه، فيبقى اللود بيسحب من بطاريه واحد والبطاريه 2 بتتشحن وهكذا. ولو العكس يبقى بطاريه 2 اللي بتفرغ في اللود وبطاريه واحد، هيبقى الفيدباك اللي راجع على السوفت وير يقول لا انا عايز اشحن بطاريه واحد وخلي بطاريه 2 يتسحب منها واشحن بطاريه واحد. انواع البطاريات واخترنا ليه الليثيوم، احمد هيتكلم عن انواع البطاريات. طبعا في المشروع بتاعنا بدأنا نجمع البطاريات وبدأنا نركز على نوعين بس منهم زي الليد اسيد والليثيوم ايون. المشكله في المشروع بتاعنا اخترنا الليثيوم ايون لان الليد اسيد من اكبر المشاكل فيها ان هي حجمها كبير زي بطاريه العربيه. فبنسوي مقارنه بين الاثنين، زي مثلا السايكل لايف اللي هو عمره كام مره قعد شحن كام بطاريه، دي مثلا 200 300، دي مثلا 500 اللي هي ليثيوم ايون، فدي اعلى من اللود كارنت مثلا هنا الكباستي بتاعته هنا 5 سي، وهنا 2 وريتنج تمبريتشر هنا من 20 ل 60 سلسيوس، وهنا من 20 ل ممكن تبص حاجه البطاريات كانت الواحدة ب15، كنا جايبين حوالي 4 سنين حوالي ب60 جنيه بطارية. ما هي بطاريات صغيرة لسه ايه صغيرة. لا ما شفتها يعني، واحنا بندور لقينا دي كويسة قوي ف في الرخص كده. الروبوت بتاعنا بقى اخترنا مستخدمين بطاريتين، واحده ديفولت وواحده باك اب على اساس الديفولت اللي هي بتغذي كل اللود اللي في الروبوت، لو حصل فيها مشكله نستخدم الباك اب. المزايا بتاعت الليثيوم ايون بقى ان هي الطاقه الكهربائيه بتاعتها عاليه، ان هي ريتشارجبل يعني ممكن نشحنها تاني، الحجم بتاعها صغير، هي ريتنج فولتج، هي تشارجبل. ده بقى البلوك دايجرام بتاع الليثيوم، عباره عن فولتج سورس وصل مع جراوند ومقاومه اللي هي اس ار، اللي هي الكوفلنت سيلفر ريزيستنس. الفولت اللي في توتال هنا اللي هو الفولتج لوب بقى بلس الكوفلنت سيلفر ريزيستنس اللي هي الانترنال ريزيستنس بتاعت الباتري مع الفولتج فالمفروض الانترنال ريزيستنس دي تبقى قيمتها قليله، عشان كل ما قيمتها تزيد كل ما الفولتج لوب اللي عليها هيزيد، وده مش حاجه كويسه. ده الكيرف بيوضح التشارج. لما باجي اشحن البطاريه بديلها في الاول كارنت بيبدا الكارنت يزيد وفي نفس الوقت الكارنت يزيد الفولت يزيد لحد ما الفولت يبقى ماكسيموم عند 4 يبدا الكارنت بعد كده يقل لحد ما يبقى 5% وكده البطاريه تشحن. ده السمبليفايد باتري تشارجنج سيستم، ده بيتكون اللي هو بيوضح لي ازاي الشحن بيتم. فده عندي يو سي بورد وصله بالشارجر دايره الشحن اللي انا عاملها وصله على البطاريه، وبعد كده بعد كده التايب والسولار سيل. الاول عايزين نعرف يعني ايه سولار سيل. السولار سيل دي حاجه بتعتمد على الفوتوليتيك تكنولوجي، اللي هو بحول الفوتونات اللي بتيجي من اشعه الشمس للطاقه الارضيه. ففي عندي كذا نوع، في المونوكريستالين سيليكون سولار بانل، ودي الادفانتج بتاعتها ان هي التكلفه بتاعتها عاليه،
بس الميزه بتاعتها ان الباور افشنسي بتاعتها عاليه من 18 ل 20%. الثاني نوع البولي كريستالين ده الباور افشنسي بتاعته من 16 ل 18%، بس التكلفه بتاعته اقل من البولي كريستالين. ثالث حاجه السين فيلم سولار بانل، ده زي الكادميوم تيربي وزي السيليكون. الباور افشنسي بتاعه 12% وفليكسبل ماتيريال، يعني زي البلاستيك كده اللي هو صعب الكسر. عارف ان هو وصل ل 60%. بعد كده في بقى اللي هو السيمي كوندكتور ماتيريال زي الجاز ارسينيك والومنيوم جاز ارسينيك والانديوم ارسينيك والانديوم فوسفورس. لا مفيش. بعد كده دي بقى الكالكوليشن بتاعتنا، الحاجات اللي احنا استخدمناها في المشروع. في اليوز في البانل البوليكريستالين سيليكون 23 فولت كارنت 4 امبير والباور 92. الباتري اللي هي زيسيامين 7 فولت و35 امبير بالهاور. التشارجنج تايم 1 هاور 20 مينت. توتال باور في الروبوت كله 25. بعد كده دي بقى الدايره بتاعت الشحن. الدايره دي انا عندي بطاريتين، عايز اشحن واحده والثانيه لحد ما اشحن واحده وبرجع اشحن الثانيه. انا اول حاجه عندي هنقول هنا السوفت وير هيشغل هنا خلينا نشوف كده، هيبدا يشغل الترانزستور، هيوصل السولار بانل، هيوصلها في بدايه الشحن اللي هي الفولتج ريجوليتور. فانا بعد كده عندي بطاريتين، باتري 2 وباتري 1. انا عايز واحده فيهم تبقى بتشحن والثانيه تبقى متوصله مع اللود. فعملت هنا في 2 فولتج سنسور على حسب الفيدباك اللي راجع من باتري 1 وباتري 2. هنا هيبعت السوفت وير، هيبعت من واحده الليفل سويتش ده هو يعني عايز اشحن باتري 1، وهنا اللي هو السولار بانل عشان يبقى شغال دايره الشحن. واللي هنا ده الاي سي ده استخدمناه عشان هنا اللي احنا عاملين ده انفرتر. الاوت اللي هياخد من هنا يبقى نيجاتيف، فاحنا مش ضامن ان في السوفت وير هيبقى في مثلا فانكشن هيخلي ده او كده، فده انفرتر هيخلي لي اي حاجه سالب هيرجع لي موجب. فهنفترض مثلا ان هنا البطاريتين في الاول الاثنين بزيرو، فانا عايز اشحن واحده منهم، فهنا زيرو وهنا زيرو. زيرو هنا يعني كلوجيك، لكن هو كفولت المفروض قليل. فيبدا هنا عندي هنا ايكوال 1، فهيبقى هنا شورت سيركت، هشغل الترانزستور هنا، هشغل هنا اوصل السولار بانل مع دايره الشحن، استنى بقى هنا الزيرو الثاني ده هيبقى هنا عندي واحد وهنا واحد اللي هنا عندي هنا شورت سيركت، هيبدا اوصل له بقى من هنا، هيبقى هنا واحد، هيقارن بقى هنا الثبت ده الزيرو ده هنا حاطينه 3 فولت عشان يبقى اقل من اقل فولت توصله البطاريه اللي هو 5 فولت. هنا يبقى هنا 3، وهيقارن هنا جاي له واحد اللي هو 12 فولت، يبقى هيطلع هنا واحد. هنا احنا مثبتين ده واحد تاني، فهنا هيبدا يقارن الكونفرتر هنا واحد وواحد، هيبقى هنا واحد اللي هو 12 فولت، وانا مفترض التركيب ده هنا 12 زيرو، يبقى هنا 12 وهنا 12 زيرو، هنا 12 يمشي هنا 12 يبقى ما عنديش فرق جهد. هنا هيبقى داون زي ما هو، بالتالي هيبقى هنا ده باتري 2 هتبقى متوصله باللود. هنا هيبقى 12 زيرو، هيبقى في فرق جهد فهيمر كهرباء، فالنورمال السويتش ده هيبقى نورمال اوبن، يبقى كده باتري 1 متوصله مع دايره الشحن وباتري 1 بعد كده فصلت من اللود. وهكذا بقى في 4 ستيب اللي هو في الاول باتري شحن، بعد كده هيبقى عندي كده بقى هنا 1 0 فابدا اشحن الباتري 2 وهكذا. خليها ثابته. ايوه يا دكتور ثابت. طب لو الكفاءه بتاعتك كانت 12% يعني 12% اللي هي البورد بالبورد عايز توقف عليه الكفاءه يعني دلوقتي متمرن تاخدها 96 ولا صح؟ تاخد 96 خلاص ماشي. ده فلوت شارت بيوضح التشارج كنترول اللي انا شرحتها من شويه. هو اول حاجه عندي الفلوت في 1 اللي هو بتاع باتري 1، لو اقل من 5 هيبقى عندي يا اما لو يس يا نو. لو يس هيبدا باتري 1 هتبقى يجيب اللي هو بتاع دايره الشحن الاولاني واللي هو بتاع المايكرو. هيبدا لو هيبدا يعني كده عايز هيشوف الفولت وصل 8 4، لو الريس هيبدا كده وهكذا. بعد كده لسه سؤال كان معاك ولا
قلنا الابلكيشن سيستم والترم ده بتطلع الابلكيشن اللي احنا نتكلم عن انواع الكنترول سيستم. احنا عندنا نوعين من الكنترول سيستم بتربط الاجزاء اللي قربوا ببعض، منها البي ال سي ومنها البيبل سيستم. البي ال سي دوت بيستخدم في الاجهزه الكبيره اللي بتحتاج كرنت عالي بيستخدمها في المصانع، انما احنا هنا الكرنت بتاعنا قليل جدا فاستخدمنا الامبيدد سيستم. ويمكن احنا استخدمنا المايكرو كنترولر كجهاز تحكم في الاجزاء بتاعت الروبوت. استخدمنا نوع المايكرو كنترولر 832 والبرمجه بلغه سي. دي الابلكيشن اللي انا هتكلم عنها. اول ابلكيشن الالتراسونيك. احنا محتاجين الالتراسونيك لان الروبوت وهو ماشي ممكن يخبط في اي حاجه قدامه، فانا محتاجه ان انا اقول له لو في حاجه قدامك مثلا حرك يمين حرك شمال او ستوب الحركه بتاعتك، فالالتراسونيك هيحسب لي الديستنس اللي بينه وبين اي اوبجكت قدامه ويبدا يتحرك بناء على اللي انا قايله له. فالالتراسونيك دوت بيديتكت اي اوبجكت قدامه عن طريق الالتراساوند اللي هي سرعتها 340 متر بير سكند، والاوبريتنج فريكونسي عباره عن 40 كيلو، وبيقدر يديتكت الرينج بتاعه من 2 سم ل 4 متر، الاكيرسي بتاعته 3 متر 3 ملم، والسبلاي فولتج بتاعه برضه من المايكرو عباره عن 5 فولت. بعد كده الاوبريشن هو ازاي شغال الالتراسونيك دوت. عباره عن كنترول سيركت في معاه ترانسميتر وريسيفر. انا ببعت بالسز هاي ليفل 1 و 0 فولت. اول ما بتخبط في تارجت قدامها او اي اوبجكت قدامها بترجع لي بايكو عن طريق اللي هي ايكو، منها هي بيقدر يحسب المسافه عن طريق السرعه اللي هي 340 تضربها في التايم على الاثنين اللي هو رايح. دي شكل البنز بتاعت الالتراسونيك عباره عن بي سي بجراوند والبنز تريجر والبنز هاي. ده شكل الكونكشن بتاعه في الدايره مع المايكرو. تاني سنسور هو التمبريتشر سنسور. احنا استخدمنا التمبريتشر سنسور لان الدايره بتاعتي دوائر شحن وبطاريات وكده. لو درجه الحراره عليت عن درجه حراره معينه ممكن البطاريه تفصل او تبوظ، فانا مستخدمه التمبريتشر لو زادت درجه الحراره مثلا 27 28 او 30 بالكتير قوي ممكن افصل البطاريات عشان ما تبوظش فيه. ودي بعض الانواع زي السيرمو كامس والريزستور تمبريتشر والسيمي كوندكتور. دي بعض الانواع اللي موجوده. اشهرهم السيمي كوندكتور النوع اللي هو ال M35. ده نوع موجود في السوق متوفر وحجمه صغير ومش بيحتاج اي كونكشن معاه غير الريزستور بس عشان ما يتحرقش، وهو شغال عند فولتج 4 ل 30 فولتج، والاوت فولتج بتاعه 10 ملي فولت ب 1 دي. يعني هو بيقيس، هو جواه دايره بتقيس الفولت. الفولت دوت بتحوله لدرجات سلسيوس. الاوبريشن هو ازاي شغال. هو جواه سيمي كوندكتور ماتيريال. السيمي كوندكتور ديت بتحس بدرجه الحراره فيبدا الفولت الانترنال ريزستنس بتاعته بتتغير اكوردنج للفولت اللي هي قايساه دوت. ومن هنا بقدر احسب التمبريتشر اللي هي مقابل الفولت. ده شكل البنز بتاعته بين بتوصل بالمايكرو والفولت والبي سي سي وجراوند. ده شكل الكونكشن بتاعه مع المايكرو. تالت سنسور هو الهيوميد سنسور. ده سنسور بيقيس درجة الرطوبة في الجو. دي بعض الفيتشرز بتاعته. هو عبارة عن السنسور اللي بيجي دوت عبارة عن DH11. دوت بيتميز ان هو تمبريتشر سنسور ومعاه هيوميديتي سنسور. يعني ده بيوفر ان انا ممكن ما اجيبش ال M35. كمان مش بتوصل معاه اي سيركتس ثانية، مجرد بس معاه ريزستور بتوصل معاه على البنز بتاعته. ودي ميزته كمان ان هو بيقيس مسافات بعيده، والباور كونسومشن اللي هو بياخدها بتبقى قليله، يعني مش بيستهلك باور. الاوبريشن هو عباره عن 2 الكترود ما بينهم سبستريت ماتيريال. اول ما بتبدا الكونكتيفيتي بتاعت السبستريت دي بتتغير، بيبدا الانترنال ريزستنس بتتغير اكوردنج للفولتج اللي هي قايساه، ومن هنا بيبدا يحسب الهيوميديتي اللي هو قايسها في الجو. دي شكل البيكس بتاعته في سي سي وجراوند وبيوتر دي مش بتوصل، والداتا بوصل معاها ريزستنس صغيره او بيتقل تقريبا عشان ما يتحرقش. ده شكل الكونكشن بتاعه لو انا عايزه اشوف الاوت
يكتشف اي حاجه موجوده في الصحراء زي السكن، زي الميثان، زي الكحول، زي البترول. فاحنا جبنا الجاز سنسور دوت عشان يكتشف لنا بعض الغازات زي كده. هو بيتميز ان هو هاي سنسيتيفيتي وبيقدر يقيس بسرعه، والريت الفولتج بتاعه بيوصل بسرعه. الريت هو ازاي شغال؟ الجاز سنسور دوت عباره بيقيس فيه كذا نوع من الغازات اللي موجوده في التربه. هو عباره عن الكتروميكانيكال كيميكال سنسور. في هيتر صغير، الهيتر دوت بيتغير لما بيحس جواه كويل. هو الهيتر اللي جواه دوت اول ما بيبدا يحس بالكونسنتريشن بتاع الغازات اللي موجوده في الارض دي، بيبدا يغير في الانترنال ريزيستنس، يبدا يغير في الفولتج، ومن هنا يقدر يحسب على حسب التركيز اللي هو قايسه دوت ونوع الغاز الموجود ده ايه. وده كيرفز بتوضح لو الانترنال ريزيستنس بتاعت الريشيو ما بين الريزيستنس بتاعت السنسور لو ما فيش اي غازات ولو في غاز، والكونسنتريشن بتاع الغازات الموجوده دي. دي كيرفز ديت لو مثلا قست نوع معين من الغاز زي الكحول، دي كونسنتريشن معين موجود في التربه. على حسب الكونسنتريشن دوت انا ممكن اعرف الغاز ده نوع ايه. دي شكل البنز بتاعته، هو عباره عن PCC وجراوند ديجيتال اوت وانالوج، وبيتوصل دايركت بالمايكرو. اخر سنسور هو الميتال ديتكتور. السنسور دوت بيديتكت الميتال اللي موجوده، بس مش اي ميتال، هو بيقيس الميتالز اللي هي ليها ماجنتيك افكت. هو جواه كويل دوت اللي بيمشي فيه كارنت بيعمل ماجنتيك فيلد. اول ما بيبقى قدامه الكتريك، اول ما بيبقى قدامه ماجنتيك افكت، بيبدا يحس ان دوت عباره عن معدن، ويبدا يغير برضه في الانترنال ريزيستنس بتاعته، وكده بيقدر يحسب او يقدر يعرف الميتال دوت عباره عن ايه. ده الايكويشن اللي انا ده الفلو شارت السنسورات كلها. كل السنسورز شغاله بسيكونس اللي هي بتقيس الانبوت، بيجي لها الانبوت بتاعها عباره عن التارجت اللي هي رايحه تعمله. يعني اي سنسور منهم بيقيس حاجه معينه، وهو بيعرف الحاجه دي، بيقرا القيمه اللي هو قراها اللي بتتغير في الانترنال ريزيستنس بتاعته، ومن هنا بيسيف القيمه اللي هو قراها دي في المايكرو كنترولر. فانا بقدر اشوفها على اللاب عن طريق الويب سايت اللي احنا عاملينه. بعد كده احنا احتاجنا ان احنا نعرف مكان الروبوت فين، وازاي الروبوت موجود، ونشوف بيشوف ايه قدامه. عن طريق الكلام دوت احنا استخدمنا الGPS والكاميرا تشرحه كده. زي ما قلنا قبل كده محتاج GPS في الروبوت بتاعنا عشان الروبوت مش هيكون متواجد كمان. بعد كده هحتاج ان انا اعرف مكان الروبوت فين بالظبط. اول حاجه هنتكلم عن الكونديشنز بتاعت الGPS بيكون متواجد في اي مكان في العالم، بيشتغل في اي ظروف جويه وعندنا 24 ساعه وغير محتاج اي رسوم اضافيه. بالنسبه للGPS هو عباره عن 24 ساتلايت موجودين على ارتفاع 12000 مايلز. الارتفاع ده عشان يقدر يغطي مساحه كبيره من الارض. بعد كده ال 24 ساتلايت دول بيتقسموا 6 جروبات، كل جروب بيحتوي على 4 ساتلايت. الدايره دي، كل دايره بتمثل كونستليشن، كل جروب بيبقى اسمه كونستليشن. الدايره دي بيكون فيها 4 ساتلايت، الدايره 1 كونستليشن، الزاويه ما بين 2 كونستليشنز هي 60 درجه. بعد كده الاوربيتال بيريد بتاع الساتلايت بيكون 12 ساعه، فكل ساتلايت بتلف حوالين الارض 24 ساعه مرتين يوميا. بعد كده ازاي الGPS بيشتغل؟ في البدايه الساتلايت هو بيكون الترانسميتر والGPS بيكون الريسيفر. مجرد ما بفتح الGPS بيبدا الGPS ان هو يحمل كل المعلومات المداريه عن كل الساتلايت الموجوده. في البدايه ده بياخد منه وقت كبير، بياخد حوالي 12.5 دقيقه، ولكن بمجرد ما المعلومات دي بتتحمل لاول مره بتتخزن في الGPS ريسيفر. بعد كده ببقى محتاجه ان انا اعرف المسافه ما بيني وما بين الساتلايت قد ايه. المسافه عن طريق المعادله اللي هي المسافه بتاعت سرعه الزمن، معادله بسيطه. السرعه اللي هي بالنسبه لسرعه الضوء 13.8 متر بير سكند، والتايم بقدر ان انا احدده عن طريق ان انا اعرف التايم من وقت ما خرج السيجنال من الساتلايت لحد ما وصلت للGPS ريسيفر، واشوف الديلي ما بينهم واحطه في المعادله دي بالنسبه لي اللي قدرت احدد الديستنس. بعد كده بيبقى بقدر برضه يقدر زي الGPS يعرف مكاني فين على الارض عن طريق عمليه الترانجليشن. عمليه الترانجليشن بتقول لي ان انا محتاجه ان انا استقبل 4 سيجنالز مختلفين من 4 ساتلايتس، بحيث
بحيث ان انا كل ساتلايت الصوره دي بتوضح ان انا كل ساتلايت لما بيبعت لي سيجنال بيعمل لي دايره، الدايره دي بتكون ما بين السفيره وما بين الارض، نص قطرها هو الساتلايت. فالدايره دي بتقول لي ان انا موجوده في مكان بس مش بتعرفني انا موجوده فين في المكان ده، فبالتالي انا بحتاج ان انا استقبل 4 سيجنالز مختلفين، لان تقاطع ال4 سيجنالز دول مع بعض هو اللي بيحدد لي البوينت اللي انا موجوده فيها فين بالظبط. ده كان بالنسبه للجي بي اس. ده الفلو تشارت بتاع الجي بي اس. اول حاجه بيبدا يتشيك هل الجي بي اس مفتوح ولا لا، بعد كده بيبدا يشوف واصل له كنترول من المايكرو كنترولر ولا لا. لو مش واصل له كنترول بيبدا تاني يعيد الخطوه دي ويتاكد واصل له كنترول ولا لا. لو واصل له كنترول بيقدر يقرا الداتا من على الجي بي اس اللي جايه من الساتلايت، هي بتبقى عباره عن ارقام. بعد كده بيبدا يعمل بروسيسنج ان هو ياخد اللونجيتيود واللاتيتيود عشان يقدر يحدد مكاني فين بالظبط. بعد كده بيخزن المعلومات دي في الميموري بتاعته. بعد كده اخر ابلكيشن هنتكلم عنه هو الكاميرا. احنا اول حاجه ليه احنا محتاجين الكاميرا في الروبوت بتاعنا؟ زي ما احنا قلنا الروبوت بتاعنا هو ديسكفري روبوت، فاكيد مش هيكون موجود في المكان اللي انا موجوده فيه، فهحتاج كاميرا عشان لو انا عايزه اصور لايف فيديو او ان انا القط صوره يبقى اقدر ان انا اوصل ده من وانا في مكاني. بعد كده ايه هي البارامترز الاساسيه اللي انا محتاجه ان هي تكون موجوده في الكاميرا؟ اول حاجه الريزوليوشن. الريزوليوشن دي بتمثل لي التفاصيل الموجوده جوه الصوره، فانا دي بتتقاس بالبكسل، فكل ما عدد البكسلز يكون كتير كل ما الريزوليوشن تكون اوضح والتفاصيل تبان اكتر. بعد كده البروسيسنج. انا محتاجه البروسيسنج يكون عالي عشان لو انا بصور لايف فيديو ما يحصلش فيه ديلي والصوره توصل لي كامله، او الفيديو ده اقدر ان انا اشوفه كامل. لا مش تالت حاجه برضه محتاجه النايت فيجن، محتاجه ان الكاميرا يكون فيها نايت فيجن. محتاجه ان الكاميرا يكون فيها نايت فيجن علشان لو انا ما بقاش مهتمه ان انا الروبوت بتاعي اكون بشغله بالنهار بس، او لو موجود في مكان مغلق برضه اقدر ان انا اشوف ايه اللي بيحصل. ريال تايم. انا ممكن ان انا اشغل الكاميرا بتاعتي ريال تايم او فلاي تايم على حسب احتياجي. لو هي اوف لاين ان انا اصور بس اللي بيحصل في الروبوت، ولما ابدا بعد كده اشوف ايه اللي بيحصل. لكن احنا لقينا الاحسن ان احنا نشغل ريال تايم عشان لو عايز اسجل لايف فيديو ده يكون احسن، انا اشوف الحاجه اللي بتحصل من وانا في المكان. بعد كده ايه هي الطرق الممكنه اللي احنا ممكن نقدر نعمل بيها الكاميرا اصلا؟ اول حاجه كاميرا with AVR. دي كانت كل مشكلتها ان البروسيسنج بتاعه بطيء جدا، فاحنا زي ما قلنا ان احنا محتاجين بروسيسنج عالي، فده كان مش حل بالنسبه لنا. تاني طريقه بالنسبه لي ان انا استخدم AVR والريزبيري باي. الريزبيري باي بيحل مشكله البروسيسنج بتاعه عادي، ولكن الريزبيري باي دي لغه برمجه معينه هي لغه البايثون، وبيدخلني في قصه ايمج بروسيسنج مش تخصصنا ومحتاجه وقت شويه ان احنا نتعلمها. بعد كده ثالث طريقه كان كاميرا ويز اردوينو اند ريزبيري باي. الاردوينو مع ريزبيري باي برمجته سهله، اسهل من الاي في ار مع ريزبيري باي. تمام، ولكن المشكله يعني هي مش مشكله، بس احنا مشروعنا كله اي في ار. هو غالي كده. بالظبط، هو كمان مشكلته ان احنا شغالين اي في ار، فما كناش حابين ان احنا ندخل مايكرو كنترولر تاني معانا في حضرتك تشوف يا دكتور. ماشي. فكان رابع حاجه بالنسبه لنا وده اللي اخترناه اللي هو الكاميرا فوق. اخترناه لان فيه مميزات كتيره، وان هو موجود مع اي حد فينا، يدينا ريزوليوشن عالي، يديني بروسيسنج عالي، وكمان مش هيحتاج مني اي برمجه. استخدمه ازاي؟ عن طريق ابلكيشن اسمه اي بي ويب كام. الابلكيشن ده بيقدر ان هو يعمل لي كونكشن ما بين الموبايل وما بين اللابتوب عن طريق اي بي ادرس، لكن واجهتني مشكله في البدايه ان هو ما كانش بيديني الاي بي ادرس ده. هو انا المفروض اول ما بفتح الموبايل بيديني الاي بي ادرس، بس هو في البدايه ما كانش بيديني الاي بي ادرس ده، لان كان في مشكله في الابلكيشن ده ان هو بيحتاج انترنت، انه لازم يكون الموبايل فيه انترنت بصفه دايما طول ما هو موجود. ولكن احنا ممكن ان احنا لا بس احنا احنا لقينا ان فكرنا في حل المشكله دي، ان هو المشكله ان حتى برضه لو احنا وفرنا ان يبقى فيه نت ممكن يكون الروبوت في مكان ما فيهوش شبكه، فساعتها مش هنقدر نشوف اي حاجه بتحصل. فاحنا لقينا ان الحل الموضوع ده ان احنا نستخدم كونكشن او نعمل نتورك ما بين الموبايل وبين اللابتوب عن طريق لان نتورك عن طريق البلوتوث. تمام. بعد كده ببدا ان انا لما بفتح البرنامج بيديني الاي بي ادرس ده، بعد ما اشغل طبعا البلوتوث واعمل الكونكشن باخد الاي بي ادرس ده بدخله على اللابتوب على السيرفر على البراوزر. بعد كده بيبدا ان هو بيديني بس في الاول ان هو بيطلب مني باسورد حته برضه سكيورتي عشان لو انا مش اي حد يدخل عليه. فبيبدا ان هو يطلب مني باسورد، وبعد كده بيبدا يعرض لي الكاميرا بتاعت الموبايل بكل الامكانيات اللي فيها. دي برضه من المميزات فيها ان انا ممكن اشغل الفرونت كاميرا او الكاميرا الخلفيه، ممكن ان انا اعمل زومنج على حاجه معينه، ممكن انا اشغل لايف فيديو من وانا في مكاني،
وكمان في فلاش طبعا اقدر ان انا اتحكم في كل الحاجات اللي في الموبايل اللي انا عندها في الفلاش برضه هلاقي مشكله النايت فيجن. وكمان ان انا ممكن لو انا مش لازم اكون متواجده قدام اللابتوب ممكن ان انا اعمل ريكوردنج واسيب ده على السيرفر. بعد كده دي كانت كل الابلكيشنز اللي احنا هنتكلم عنها. بعد كده انا محتاجه ان انا اتحكم في كل الابلكيشنز دي عن طريق الكوميونيكيشن هنتكلم عنها. مش انا هتكلم عن ما ينفعش ما نركزش وقت معاهم هنا بيبقى تاني كده فين الريموت بتاعه هنا نشوف. على حسب هنتكلم على الكوميونيكيشن سيستم ودي الاوتلاينز اللي انا هتكلم عليها. اول حاجه كلمه كوميونيكيشن يعني انا بعمل عمليه ترانسفير للداتا من مكان لمكان تاني من سورس ديستنيشن. لكن الكوميونيكيشن سيستم يعني ايه كومبوننتس او سب سيستم بتتحد مع بعضها علشان عمليه الترانسفير. بعد كده هتكلم على الريكويرمنتس دي حاجات لازم اكون عارفاها عارفاها هي كذا حاجه لازم اعرفها عشان بناء عليها انا بحدد اي تكنيك مناسبه نستخدمه في المشروع بتاعنا. الريكويرمنتس دي زي اول حاجه مثلا الانفورميشن لازم اعرف كميه المعلومات اللي انا عايزه الاقيها او استقبلها هتكون قد ايه عشان زي ما قلت بناء عليها التكنيكس بتاعت الكوميونيكيشن بنختار كل حاجه منهم اللي الانفورميشن معاها. تاني حاجه البيورتي بتاع الريسيت سيجنال لازم اراعي ان الريسيت سيجنال تبقى هي على المدار ان الترانسميت سيجنال مفيش فيها. بعد كده الكومبلكسيتي بتاع السيستم لازم السيستم على قد ما اقدر او السيستم اللي انا هعمله احاول ان هو يكون سمبل في الديزاين بتاعه علشان يبقى افيشنت وعشان يبقى ايفكتيف. بعد كده برضه حاجات الريكويرمنتس دي زي الريلابيلتي يعني لازم السيستم ده يكون حقيقي يكون ان انا لما اعمله ارجع بعد كده استخدمه تاني يبقى نسبه الايرور فيه تكون قليله على قد ما اقدر. تالت حاجه اتكلم على الاليمنتس بتاعت الكوميونيكيشن سيستم. دي البيزك اليمنتس في اي كوميونيكيشن سيستم بكل بساطه هي زي الترانسبوندر والترانسميتر والشانل والريسيفر والاوت ترانسبوندر. اول حاجه الانبوت ترانسبوندر طبعا السيجنال بتدخلي في الترانسبوندر بتحولها لي لصوت ريكورد عشان تقدر تدخل على الترانسميتر. بعد كده بيحصل لي عمليه الموديليشن وتدخل السيجنال على الشانل. الجنب التاني طبعا بتحصل العمليه عكسيه هنا في الريسيفر بيحصل فيه موديليشن. بعد كده بتعدي على الاوت ترانسبوندر تحولها لي الفورم ده. بعد كده في الموديل بتاع الترانسميشن بتاع عمليه الترانسميشن يا اما هبعت سيريال يا اما هبعت بارل. لما ببعت سيريال الداتا بتتبعت بيت باي بيت كل ورا بعض، لكن بارل الداتا كلها بتتبعت مع بعضها. اي حاجه منهم يا اما الداتا بتتبعت سينكرونس او اسينكرونس. سينكرونس يعني بتتبعت منتظمه يعني الترانسميشن عمليه الترانسميشن بتتم الريسبشن بيتم في نفس الوقت. لكن الاسينكرونس ما بتكونش كده زي بتتبعت بس بتوصل مش في نفس الوقت. بحتاج ان انا اعرف حاجه زي الاكنولجمنت علشان تبين الباكج او الفريم كورس. بعد كده دي الكوميونيكيشن تكنيكس اللي هي تكنيكس كتيره جدا. هي دي التكنيكس اللي انا عن طريقها بقدر اعمل عمليه الكوميونيكيشن. التكنيكس دي زي البلوتوث والواي فاي والزد بي والواي ماكس والجي فاي. احنا هنا قارنا بين حاجات منهم معينه مش كلهم. الواي فاي والجي فاي والبلوتوث هم كلهم يعني احنا هنقارن بينهم وبناء عليها نحدد النوع اللي احنا هنستخدمه المناسب لينا. لو قارنت مثلا من حيث الباور كونسمشن هنلاقي ان البلوتوث 5 مللي واط لكن الواي فاي 10 مللي واط والجي فاي 2 مللي واط. الداتا ترانسفير ريت مثلا هنلاقي ان البلوتوث اقل ترانسفير ريت فيهم هو 800 كيلو بت بير سكند لكن الواي فاي 11 ميجا بت بير سكند لكن الجي فاي الداتا ريت بتاعه عالي جدا اللي هو 5 جيجا بت بير سكند. الرينج اللي هو انا بقدر ابعت واستقبل المسافه قد ايه هنلاقي ان البلوتوث اقل اللي هو 10 متر لكن الواي فاي 100 متر. لو بصينا برضه الفريكونسي هنلاقي ان البلوتوث والواي فاي تقريبا على نفس الفريكونسي اللي هو 2.4 جيجا هرتز لكن الجي فاي الفريكونسي بتاعه عالي جدا من 57 ل 64 جيجا. فاحنا بناء عليه اخترنا الواي فاي اللي احنا هنستخدمه في المشروع بتاعنا. بعد كده الاليمنتس بتاعت الواي فاي الاليمنتس الاساسيه في الواي فاي نتورك بتاعتنا. بكل بساطه 3 حاجات: الاكسس بوينت والسيكوريتي والواي فاي بارتس او الاكسس بوينت دي هي البيز ستيشن دي اللي بتعمل كونكشن بين
الديفايسز كلها اللي بتتوصل بالنت. تاني حاجه سيف جاردز، دي سوفت وير بروجرام بتحمي النتورك بتاعتي من اي يوزر خارجي، يعني بتخلي على قد ما اقدر داتا ترانسفير تكون بشكل سهل. ثالث حاجه الواي فاي كاردز او الادابتر دي اللي بتستقبل الوايرلس سيجنال اصلا وبتبعتها. ودي سيركت بتبين لي ازاي النتورك نفسها تشتغل. احنا قلنا طبعا ان احنا استخدمنا الواي فاي، فدي المميزات والعيوب بتاعت الواي فاي. المميزات عندي زي ما قلت ان هي الشغل بتاعتها سهله، والداتا ترانسفير بتاعتها الداتا ترانسفير المناسبه للمشروع بتاعنا. لكن العيوب بتاعتها ان الرينج برضه هو كبير جدا زي ما قلت، بس برضه ليميتد رينج، وبرضه الكونسبشن بتاعتها عاليه جدا. تاني حاجه ان ممكن يحصل لي انترفيرنس من كذا ديفايس في الشبكه. تمام. بعد كده ان انا اخترت الواي فاي، طبعا في منه كذا مش موديولز كتيره جدا. احنا اخترنا الموديول اي اس بي 8266، فدي اخترنا الموديول ده بالذات علشان هو السعر بتاعه قليل جدا، التكلفه بتاعته قليله جدا. تاني حاجه البروجرامنج بتاعه سهل، ففكرته تكون ما بتكونش فيها مشاكل يعني. تالت حاجه ودي حاجه مهمه جدا، فيها حاجات جنس ان موجود زي ما قلت الاليمنتس من شويه اللي هي الاكسس بوينت والسيرفر والحاجات بتاعتي دي بتكون موجوده بلت ان اصلا في اي اس بي 8266. بس في عيوب فيه ان هو في منه فيرجنز كتيره، بس الفيرجنز بتاعتي دي كلها يعني تقريبا متقاربه من بعضها. تاني حاجه بيعتمد في البروسيسنج تايم علشان يقدر يعمل الفانكشنز بتاعته بشكل كويس. تمام. وده فلوت شارت بيوضح ازاي الاس بي 8266 اللي هو الواي فاي بتاعنا بيشتغل. اول حاجه من بين النتورك، يعني النتورك بوصل الدايره، بعد كده بنشوف هي النتورك شغاله ولا لا. لو لا بنرجع نشغلها تاني، لو شغاله بنشوف بنخليها تشتغل، يعني عمليه الريسيف او الترانسميشن او الريسبشن بتشتغل. وبعد كده بتشوف هي الداتا خلصت ولا لا، عمليه الترانسفير خلصت. لو لا ما خلصتش يبقى البروسيسنج لسه شغال. احنا كده خلصنا الكوميونيكيشن. ده شرط السوفت وير بتاع المشروع كله شغال ازاي. اول حاجه بعد طبعا ما بنستارت بنشوف الموشن دايركشن اللي الروبوت بيتحرك، بعد كده بنلود الانفايرمنت، بتبدا الكاميرا والجي بي اس تشتغل، بعد كده بنشيك على كذا سنسورز ورا بعضها، بنشيك الاول على الالترا سونيك هو شغال ولا لا. لو مش شغال بينزل بيتشيك على السنسور التاني. طب لو شغال طبعا الالترا سونيك زي ما اسراء قالت ان هو بيقيس المسافه وبيبعت، وطبعا لو قدامه حاجه بيبدا ان هو يغير الدايركشن بتاعه. بعد كده بنتشيك على السنسور الثاني اللي هو الهيوميديتي والتمبريتشر سنسور. لو شغال بنقرا الداتا من عليه تمام ويبعتها في الواي فاي. لو مش شغال بيقرا بعد كده برضه يتشيك على السنسور اللي بعد اللي هو الجاز سنسور هو شغال ولا لا. لو طبعا بنقرا الداتا منه. لو مش شغال بنتشيك على السنسور اللي بعد اللي هو اخر سنسور هو الميتال ديتكتور هو شغال ولا لا. لو شغال بنقرا برضه الداتا، لو مش شغال كده خلاص. وكده يبقى خلصنا الروبوت بتاعنا. بعد كده هنشوف الهاردوير شغال. ماشي. دكتور هديهم السكونيو الاثنين ده اللي عم بضرب عليه مشكلة شيء. بس مش بيفتح ده بعد ما كان الفيديو الاولاني كان بيقع وكده كنا حاولنا سالنا حد من الميكانيكا وكده قال لنا ركبوا حاجه من ورا كده تثبته يعني.
بس ما كانش بعد كده، يعني هو ثابت فعلا، وهو ثابت فعلا اهو، لكنه ما بيتحركش. لازم ارفعه علشان اقول اي حد الميكانيزم يعني. لا، وكمان احنا عملنا يعني غلطه ميكانيكيه كده، ان احنا عملنا حديده من ورا الرجل، فعلشان تثبته ما يقعش، لكنه بيحسب العزم وما بيحسبش بقى حسب الاحتكاك. اللي حماه مش خلي ايه كده على طول يعني. كمان الحسابات دي بالنسبه لنا يعني بعيده شويه عن الكهرباء، فما بنبقاش عارفين نحسبها بشكل قوي قوي يعني. احنا بنحسب الحاجات اللي احنا درسناها. بس انت كمهندس اي حاجه لازم حاضر. قولي صاحب المصنع او المنشاه بيسلمك المكان. صح. لما جبت اهل الخدمه هي انا خلاص اعمل باسورد باسورد. وإلا فصل تسلميه، معرفش، قولي له الباسورد بتاعه كام. معلش طب خلاص يا جماعه خلاص.